يقول انا شلي اللين شفت المداهيل مدهال ابوي ودار جدي وخالي انا اشهد انه غاب منها رياجيل لو عنا عيني ويا ويد حالي مريتها عصر الثلاثة اطفاليل وذكرت ماضي ايامهم والليالي وقمت التفت واحط بالعين واشيل اثارهم في الدار والدار خالي ما كان هدا يجيبها ازحول مشاكيل غيبهم اللي لا قبض ما يمالي ولا خذيت الا دموعي هماليل يا ابوك مدري يا حمد وش جرالي ابكي على ذباحة الحشو والحيل اللي يشيلون الحمول الثقالي شيبان اللي يتعبون المعاميل لو الدخل محدود والسعر غالي عاداتهم ما جودوا من محاصيل حطوه في واجب كرام السبالي ولينتخى فيهم قليل المداخيل عطوه من رؤوس العطايا الجزالي ولجاهم اللي يخطي الدرب ويعيل يرسون مثل مشمرخات الجبالي